والله عملية جراحية. فيه ولا غير فيه؟ فيه ولا غير فيه؟ يعطيه غمه، قال لي ما فيه. قال لك ما فيه؟ قال لي لا لا على ضمانتي. شوفي السلك الداخل. شوفي السلك. هذا يدو الحلال ولا الحرام؟ ما فهمناش. شوفي السلك الداخل. وهذا كاع حاسبه لك ذهب. السلام ورحمة الله. شتي السلك؟ هو قال لي ما فيهش. هذا كاع سلك. هذا كاع تاع حديد اللي نحيناه، السلك نحيناه من هذا. هاوليك واش بقى. شوفوا في الميزان شحال ينقام دراهم. 1.5 غرام تاع سلك. 1.5 غرام 1200 مليون و200 الف ديروا لك سلك. وكي تشريه انتيا هذاك الوقت 1.5 كي تشريه من الفيترينا على مليون و50 الف، 1570 الف شو عطيتيهم له تاع صحة يسلمك. هذه اللي كنت نحوس عليها.